عظم يا أطفال، سوف نتعلم اليوم حرف جديد، هو حرف الحاء. حرف الحاء، إنه حرف جميل جدا. We will learn today حرف حاء. حاء، حاء حرف، حاء حرف. يا حيو حرف الحاء في كل صباح ومساء، حرف حلو يحيا معنا في أفعال في أسماء. حيو حرف الحاء، حرف الحاء في كل صباح ومساء. حاء ما ما حرف حلو يحيا معنا. أي نعم، في أفعال في أسماء. حمل في المرعى يتمشى، ما ما في فرح بين الحملان، وتحيط بهم كي تحميهم وبحب بعض الرعيان. حمل في المرعى يتمشى، يتمشى في فرح بين الحملان، ما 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 وتحيط بهم كي تحميهم وبحب بعض الرعيان. حرف الحاء، حرف الحاء في كل صباح ومساء. ما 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 حرف حلو يحيا معنا، معنا في أفعال في أسماء. ما حاء، حاء حاء حرف الحاء، حاء حرف يحيا معنا. وتهب رياح باردة فإذا بالحملان تعود نحو حظيرتها بأمان، حيث الدفء هناك يسود. وتهب رياح باردة حيو حرف الحاء، حرف الحاء في كل صباح ومساء. ومساء حرف حلو يحيا معنا، في أفعال في أسماء. حاء، حاء حرف الحاء، حرف الحاء. We have many many words. Can you think of that? Start with حاء. حاء، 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 حاء. Who can say with me؟ حاء، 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 حاء. حقيبة. باك، حقيبة. حاء، حقيبة. حاء، حقيبتي. حاء، حقيبتي. حاء، حليب. ملك، حليب. حاء، حليب. حاء، حليب. حاء، حصان. حاء، حصان. حاء، حصان. horse، حصان. ح، حصان. ح، حصان. حاء، حذاء. ح، حذاء. ح، حذاء. ح،
حذاء شوز حذاء حذاء ح حوت ح حوت ح حوت ح حافلة باص حافلة ح حافلة ح حافلة ح حديقة بارك حديقة ح حديقة ح حديقة حرف الحاء الفلاح لم يصحب حماره هيا لنسمع الحكاية ذهب حامد الفلاح على حصانه في رحلة قصيرة ولم يصحب معه حماره في طريقه مر بالحداد ليصنع للحصان حدوة جديدة لحافره كان حمار الفلاح يبكي لأن صاحبه لم يصحبه معه في هذه الرحلة لاحظ ابن الفلاح حمدان بكاء الحمار فحمل إليه وجبة طعام لذيذ تفرحه فرح الحمار عندما عاد حامد من رحلته ووعده بأنه سيصحبه في الرحلة المقبلة Who can tell me now which word starts by letter H? من يستطيع أن يخبرني يا أطفال أي الكلمات هنا تبدأ بحرف الحاء؟ حاء برتقالة هل البرتقالة يا أطفال تبدأ بحرف الحاء؟ حاء برتقالة لا البرتقالة لا تبدأ بحرف الحاء حاء حوت هل الحوت يبدأ بحرف الحاء؟ حاء فكر معي حاء حوت نعم حوت يبدأ بحرف الحاء ماذا أيضا يا أطفال؟ حاء جب هل الجب يبدأ بحرف الحاء؟ حاء ج ج جب ح ح لا لا يبدأ الجب بحرف الحاء فكروا معي حذاء نعم أحسنتم حذاء يبدأ بحرف الحاء أحسنتم يا أطفال وأسمع حافلة أحسنتم يا أطفال حافلة أيضا تبدأ بحرف الحاء حاء بقرة بقرة هل البقرة تبدأ بحرف الحاء يا أطفال؟ بقرة بقرة لا البقرة تبدأ بحرف الباء لا تبدأ بحرف الحاء حصان نعم أن الحصان يبدأ بحرف الحاء حاء حصان ماذا أيضا يا أطفال يوجد هنا كلمة أخرى تبدأ بحرف الحاء من منكم يستطيع أن يخبرني؟ فكروا معي يا أطفال ماذا؟ حليب أحسنتم الحليب يبدأ بحرف الحاء أحسنتم جميعا شكرا لكم حاء حليب حاء حوت حاء حذاء حاء حافلة حاء حصان شكرا لكم يا أطفال مع السلامة